كوكو البنات، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله. انا دابا غدا انا وماما معروضين عند صاحبتها عارضه علينا الغدا، فبقاو معايا غادي نوري لكم من بعد شنو غادي نتغداو. بقى البنات احنا وصلنا، غادي نوري لكم. خالتي كنقول لها المهم ساكنه هنا في هاد الدار اللي من هنا. غادي نطلعوا واحد 5 ايطاج. ديجا درني ظهري حيتاش مركبه بنتي. المهم ها فين ساكنه، رادا راهي ديك اللي فيها الغاز. فقبل البنات نخليكم ملي نطلع نصور لكم شويه. زيتون شويدات، باقي الشيء الاخر هو جاي من الحمد الراس. ها انتم البنات غدانا كريعات والراس، صحه والراحه. كوكو البنات، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله يا سيدي يا ربي. اليوم غادي ناخذكم معايا ان شاء الله، غادي نمشي ندير تلقيح لبنتي ديال داك بي سي جي. كان خصنا نديرو ليها على لاج ديال شهر، مي ما كانش عندهم لا بلاص، دوكو كانوا عطاوني رانديفو اخر وغلطت في النهار وكنت مشيت لاغت ليه. هو كان عندي بحال اليوم وانا مشيت حتى لاغت ليه، فما خداونيش. دوكو عطاوه ليا هذا النهار اليوم الاربع مع 10 الصباح عطاوه لي، ولا غطيتو دابا ما يعاودوش يعطوني حتى شي رانديفو. فانا دابا لبست لبنتي حويجاتها، انا لبست حويجاتي وكان ساين غير الوقت. باقي الحال شحال دابا الساعه؟ دابا عاد 8:48 دقيقه، غادي يدوز معها 9:21 دقيقه الطوبيس غادي ناخذو. فبقاو معايا البنات، ناخذكم معايا ان شاء الله. بون البنات، لقيتوني عاد خرجت دابا من عند الطبيبه، داروا لي هذاك الفاكسان، شرحوا لي قالوا لي شنو غادي يقدر يوقع. ايوا صافي دابا راني غادي ندخل للدار ونوري لكم واحد الحاجه. السلام البنات، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله يا سيدي يا ربي. سمحوا لي ديك النهار فريمون راني حشمانه منكم بزاف، ما قدرتش نكمل لكم الفيديو. كما شفتوا معايا مشيت باش ندير الفاكسين البنيه، الفاكسين ديال بي سي جي ديال لا توبركلوز اولا ديال السل. مشيت درتو ليها سا سي بيان باسي، داز داكشي مزيان، درتو ليها دخلنا كانت مزيانه الحمد لله. فغير درت ليها الفاكسين يعني في العشيه، درتو لها هنا في الصباح مع 10 كان عندنا لو رانديفو. جينا في العشيه وهي تمرض، جاتها لا فيفر سخانه، جاتها حاشاكم لا دياغي ولا الكرش، وكان كتيفها كيضرها هنايا فين دقوا ليها الابره. فبقات كتضر، فدوزاتها عليا واحد 3 ايام ولا 4 ايام بالبكا، كتبكي كتضر بزاف ديال الحاجات. باقا لدابا شويه انكور هي ما بقاتش كضر لا حتى شي حاجه، مي باقا لدابا فات مع ولفات نهزها دائما ملي كانت مريضه وداكشي. فمن دابا ولات كدير لي بزاف ديال لي كابريس، ف ما عندي ما ندير، كنقابلها مزيان تومبات داكشي باش ما كنصورش. بغيت نوريكم البنات واحد الكادو عطاتو لي لافوازين هي وراجلها الله يجازيهم بخير. غادي نوريه لكم، بقاو معايا ونوري لكم حاجه اخرى اللي شرينا ليها. وهذا جاوني جوج لي كادو من عند لي فوازين، وحاجه وحده اللي شرينا ليها غادي نوريها لكم تو دو سويت، بقاو معايا. اول حاجه جاتني هي هذا الكومود كما كتشوفوا بالرجيلات ديالها، كومودينا بحال هكا كدار. هنا كنحطو فوق فين انا دايره لها لي نونوخس. نورمالمون كدير ديك ماتلا الونجي فين تنبدلو ليها، واكوتي كنحطو لي برودوي، وهنايا اوسي تنحطو نورمالمون لي برودوي. وفي لي مجوره فدرت الحوايج ديال بنتي
فهادو غير بارتي وحده د الحوايج، فالحوايج الاخرين راه عندها في بيتها. هذه درتها انا في لا شامبر ديالي باش منين نبغي نبدل ليها بليل ولا شي حاجه يكون عندي كلشي ا ديسبوزيسيون. فهنا درت ليها حوايجها هنا، فغير هنايا غير النص غير بارتي وحده ديال الحوايج ديالها، فالحوايج الاخرين باقيين عندي كلشي في البيت ديالها لهي. ايوا صافي البنات، هذه هي لا كومود فيها دو تيغوار كما تتشوفوا. هذا تابي هذا اللي شريت لها تابي ديفاي باش تشوفوا. خدينا لها تابي ديفاي كومسا، كيجلسوا عليه وكتكا عليه بلوتو، كتكا باش تتلعب. وداك لو جو ديالها راه درتو اللور ديك لاخش باش تنلعبوا، فين تتلعب راه ديغيغ لاخش دو جو. راه هي البنات هذيك اللي فيها الزرافه ولا فاش، وفيهم تما لي جوي باش تتلعب. فهادو هما اللي كيجيو فوق هذا فوق لو تابي الونجي. فبقاو معايا البنات، غادي نوريكم الحاجه الثانيه اللي جاتني كادو. بقاو معايا. هذه بالنسبه للعيالات او البنات اللي عاد غادي يولدوا، فهي مزيانه ليهم بزاف. علاش؟ حيتاش بالنسبه اللي غيولدوا سيزاريان ولا غادي يولدوا غير نورمال او حاجه بحال هكا، غادي تساعدهم بزاف حيتاش ديجا كتجر. بقاو معايا غادي نوري لكم، غادي تفهموا احسن. الكادو الثاني اللي جاني هو هاد لو لي هكايا بحال هادوك اللي تيكونوا في السبيطار. بالنسبه للبنات اللي هنايا راهم عارفين هادو بحال هاد ستيل تيكونوا في لوبيتال، غير هما تيكونوا هنايا ترانسبارون في الجناب. فانا جاني هذا كادو. فاول حاجه فيه زوينه البنات، هي الحمد لله هي ملي كتكونوا بالليل مثلا ناعسين في الظلام ولا شي حاجه، فهنا كما كتشوفوا في هذه البلاصه هنايا كيركبوا الحجر. انا باقي ما ركبتش الحجر، عاد جاني عاد مونطاوه ليا. فهنا كتريغلو هنا بو هنا زيرو هي مطفي كاريمون. ابخي عندكم من واحد حتى لجوج كتريغلو وكتخليوه كمسا. في الليل منين مثلا البيبي تيبكي كتبركو هنايا في هاد البوله، فكتشعل لكم هاد البلاصه هنايا بالضو، يعني بلا ما تنوضوا عاد كتفتفوا بالليل ولا ديروا التليفون ولا اي حاجه ولا تشعلوا ديك الكوافير اللي كيكون حداكم، فكتبركو اوتوماتيك هنايا كتشعل لكم هاد البلاصه. وفي الليل مثلا الا البيبي مولف تينعس بلا ميوزيك غادي ديروا لهم هنا لا ميوزيك، كتجي هنايا الموسيقى. فهنا كاين الماطله كما شفتوا، ومن تحت الماطله البنات كاينه هادي فيها هنايا السميطات باش تقدر تشد، حيتاش هذه منها ناموسيه ومنها كرسي كما كتشوفوا. انا دابا طويتو هكا، منو كرسي منو ناموسيه. دابا الكرسي بحال هكا البيبي منين يكون يتفرج في لاتيلي وداكشي وغفا، فكادي تينعس وكنعاودو نهبطو ديالو، كنهبطو له ناموسيه كومسا، غير هو كيتاطاشا فكنحيدو الماطلات من الفوق. وحاجه اخرى البنات فيه الرويضات كما كتشوفوا تيتجر، تقدروا ديروهم معنا في اي بلاصه. وكتبركوه هنايا في هاد لا بيدال هنا كيطلع، فتيدير على الطوله ديالكم. الا بغيتوه على الطول، بغيتوه على القد ديال الناموسيه كتهبطوه، عاوتاني كتبركوا له على هادي ديالو وتيهبط. فهو براتيك البنات. هذا كاينين في لي كولور، انا خداو لي هاد لا كولور، مي تقدروا تاخذوا اي لون بغيتو. وبالنسبه للماركات البنات لا مارك ديالو هو شيكو. فوالا انا عجبني فرانشمون براتيك، فمنين عطاوه لي انا كنستعملو. متنساوش البنات ديروا لي ابوني ولايك ان شاء الله، وشكرا على الدعم ديالكم. وما تنساوش بارطاجيو مع الناس اللي كتبغيو كاملين باش تدعموني. السلام عليكم.